صباح الخير، كيفكم أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بخير يا رب. رجعت لكم اليوم فيديو جديد وإن شاء الله يعجبكم. أصدقائي فيديو اليوم عنا نهار الأحد الصبح. فقت أول شي بدي أشرب قهوتي مشان أصحصح. فيديو اليوم طويل شوي، في عندي شوية مشتريات اشتريتهم بدي أورجيكم إياه، وعندي لف يبرق كمان مجهزته ان شاء الله هلا بدنا نلفه، وعنا حلو كمان بدنا نساوي. خلوكن معنا لنكمل الفيديو. اصدقائي هون اخذت شوية اغراض حبيت اورجيكم. اخذت طنجرتين، هي اول وحدة للرز للاكل، يعني لاكلنا اليومي، وهي اخذتها كبيرة يا اصدقائي، مثلا لليبرق الفروج، هاي الاكلات الكبيرة. وعندي هون هاي الطواية كمان، طبعا ما بلزق، النوعية الثقيلة، هنن معنن طعم أصدقائي. أنا لبقتن ع بعض أخدتن نفس النقشة، هنن الطناجر بس مسكاتن بختلفوا، غير هيك إنه نقشاتن نفس الشي، حتى الطواية هيك. وعندي هون أصدقائي مبارحة جاب ابن حماي الله يرزقه يعطيه ألف عافية يا رب، جايب لي هدية هدول تنتين، بدي أقول له يعطيه ألف عافية والله يرزقك يا رب. ابن حماي اسمه حسن أبو وطن، بدي أقول له إن شاء الله هيك الله يرزقك ويعطيك ألف عافية يا رب، يخلي لك البنات الحلوين يا رب، إيفا وميرا دخيل قلبهم. إيه والله جايب لي تنتين نفس الشي، بدي أقول له الله يرزقه يا رب ويعطيك ألف عافية. وهلأ خلوكن معنا أصدقائي لنكمل الفيديو. بدنا نبلش بلف اليبرق. وهون بلشت بالطبخة. عندي هون تقريبا نص كيلو ورق عنب، غسلته وسلقته نص سلقة، هو الورق تازة عندي. وهون كمان في ملفوفة صغيرة كان عندي، يعني طبختنا قليلة على قدنا، أنا عيلتي صغيرة أنا وجوزي. سلقته وقطعته جهزته يعني. وعندي هون الحشوة كمان جهزته بزيت الزيتون. عندي لحمة بس ما حطيت له لأنه جوزي ما بياكل فيه لحمة، يعني جوات اليبرق. كان في عندي شوية عظام عصاعيس يعني طلعتهم من البراد، وهلا بسلقهم نص سلقة دا احطهم تحتهم. طبعا الحشوة سويتها على طريقتي يا اصدقائي، في منهم ساووا الحشوة بيضة، نحن ما بناكله هيك، لا انا ولا جوزي ما بنحبه انه حشوته بيضة. سويته بالثوم وزيت الزيتون والنعناع. عندي 3 كاسات رز، باكل مين وعيلته، يعني الاكل نفس والدنيا اذواق اصدقائي، كل مين بيساويه على طريقته وكيف عيلته بيحبه. وخلوكن معنا لنكمل الفيديو. اصدقائي هون حطيت العظام على الغاز، بدي اغليه غلوتين 3 ليروح منه الزفر. حطيت له سنين 3 توم، وهيك عود قرفة صغير، رشيت له شوية ملح. وعندي هون حبتين 3 قرنفل وحبتين 3 من الهيل، هيك بدي اتركه شوي ينغلى ربع ساعة حاجته، يعني لا تروح منه الزفرة. طبعا هلا بدي هي الرغوة من فوقه، بخلص وبرجع لكم اصدقائي. بدي اتركه ربع ساعة هيك عندي اصدقائي. وهون جهزت كل الاغراض، جهزت طنجرتي، طبعا سلقتهم نص سلقة وكبيت ميتهم، رشيت عليهم شوية فلفل اسود وشوية فليفلة ناعمة. وعندي هون الحشوة جاهز والوراق. هلا راح بلش لف، راح الف اليبرقات اصدقائي وبرجع لكم حبايبي. وهيك لفيت ورق العنب خلصتن، وهون هلا بدي ابلش بالملفوف. طبعا هلا ورق العنب بدي اربطهم وهو صفهم بالطنجرة، وخلوكن معي لنكمل الطبخة.
أصدقائي وهيك لفيت اليبرق وربطتن، حطيتهم هيك على طرف الطنجرة، وهذا الطرف عفته فاضي. دا ألف الملفوف وأحطه هالطرف. وهيك خلصت الملفوف كمان لفيتهم. هلا بدي اربطهم واحطهم بالطنجرة. اصدقائي وهيك الملفوف واليبرق صار عندي جاهز. طبعا هلا ما راح احطه على الغاز، يعني ما راح اطبخه. العصريات بحطه على الغاز يعني 3 ساعات ونص 4 ساعات بستوي عندي. هلا بدي احطه على طرف، بغطي عليه وبعيفه على الطرف. هلا خلوكن معنا لنجهز الحلو. وهلا بعد ما جليت الجليات مسحت الطاولة، جهزت اغراض الحلو، جهزت المكونات. عندي هون اصدقائي جبت طردين بسكويت، كل واحدة فيه 3. راح اشوف كمية اللي بدي اياها اللي انا محتاجة راح اخذ منه. وعندي هون حليب، وعندي زبدة، وعندي لوح شوكولاتة، وعندي كاكاو المر، وعندي زار فانيليا. خلوكن معي لنكمل وصفتنا. أصدقائي قبل ما أبلش بالحلو تبعي حبيت هيك أحكي شغلة صغيرة أنا رح ساويها على طريقتي، هيك بحبها وهيك عيلتي بحبوها. وإن شاء الله يعجبكم. أما لبعض ناس اللي ما بيعجبهم العجب ولا سيام برجب مثل ما بقولوا، يعني هن ما مجبورين يتفرجوا على الفيديو تبعي وعلى محتوى قناتي. يعني اللي ما بيعجبه فيه انه بلمسة صغيرة يدير الفيديو يتفرج على شي يستفيد منه اكتر من قناتي. ويعطيكم الف عافية بالنسبة للي بحبوني وبريدولي الخير. بدي اشكركم من كل قلبي ويعطيكم الف عافية. خلوكم معي لنبلش بالحلو تبعنا. أصدقائي وهلا فضيت 3 علب وهي الرابعة من البسكويت. أول شي بدي أفضيه بالجاط اللي عندي. طبعا نحن بنحبه كتير، وأنا بدي أكتر يعني لاني لا بخرب ولا بصيرله شي. بما إنه أنا بشتغل ودو ما عندي وقت إنه أسويها بأي وقت بدي إياه، قلت بكتر شوي. هلا هيك بدي أفتفتهم شوي بهالشكل، ما بدي انعمهم كتير. بهالشكل. طبعا حطيتهم هيك بجاط كبير أصدقائي مشان الواحد يستحكم فيه وقت التحريك يكون أسهل لك. بخلص كل الكمية وبرجع لكم. وهيك فرت كل البسكويت اللي عندي، فتفتهم بهذا الشكل، ما نعمتهم كتير هيك. وخلوكن معي هلا نجهز الصوص. أصدقائي بالنسبة للصوص عندي هون كاسة إلا ربع سكر بهي الكاسة حطيت، وعندي هون 4 معالق كاكاو. بدي أضيفلن شوي. طبعا أصدقائي إذا عندكن حليب بودرة فيكن تضيفولن معلقتين، أنا ما عندي الصراحة، فأكتفي بحليب السائل. وعندي هون نص ظرف فانيليا كمان بدي أضيفلن، طبعا على البارد بيعطي نكهة كتير طيبة. هلا بخلطهم على البارد، بخلطهم شوي
وهلا أصدقائي بدي أضيف له كاستين من الحليب كامل الدسم، طبعا على البارد. هلا أول شي وهلا بحركن كتير منيح قبل ما احطن على الغاز لأتأكد داب عندي السكر مع الكاكاو مع الحليب. على البارد بحركن كتير منيح، طبعا الحلو بلا فرن ولا شي. أصدقائي بعد ما حركته على البارد كتير على السوا، هلا حطيته على الغاز شغلت تحته، بدي ضلني احركه ليغلي عندي، ما بتركه ابدا. أصدقائي وهلأ غلي عندي الصوص، بعد ما غلي دقيقتين بدي أحط له معلقة زبدة. معلقة وشوي، يعني معلقة ونص. بحركه كمان ليدوب عندي الزبدة. هلأ بوطي تحته الخالص، بضلني بحركه ليدوب عندي قطعة الزبدة. يعني حلا بارد سهل وكتير طيب، بنص ساعة بكون جاهز عندك. وهلأ حبايبي بعد ما برد عندي شوي، يعني ما برد تماما، 5 دقايق عفته، فضيت الخليط على البسكويت الصوص، بدي احركن كتير منيح. بهذا الشكل، يعني لازم الصوص يوصل على كل البسكويت، بحركن كتير منيح. بهذا الشكل. أصدقائي وهلا بعد ما حركتهم كتير منيح، بدي أفضي الخليط صينية البايركس، بهذا الشكل. بدي أتجلسهم ونخليه هيك صف واحد.
أصدقائي وهيك زبطته، وخلونا هلا نجهز الوجه. أصدقائي وهون كنت عايفة معلقة صوص صوصي بالطنجرة، معلقة يعني بهاي معلقة كبيرة، حطيت له لوحة شوكولا مر، بدي اضلني احركه ليدوب عندي الشوكولا. شغلت الغاز طبعا، وطيت تحته على الاخر. أصدقائي بعد ما داب عندي الشوكولاتة، عندي هون كاسة حليب بدي أضيف عليه، كمان بحركه كتير منيح. بهذا الشكل. بحركه أصدقائي لبين ما أوصل للقوام اللي بدي إياه، وبطفيه تحته. وهيك صار عندي جاهز، خلاص بدي أطفيه تحته، يعني قوامه هيك بده يكون سميك. أصدقائي وهيك هلا هو سخن، بدي أفضيه على الوجه، بفضي كل الخليط. وهلا رح مده على الوجه. بهذا الشكل. وهيك صار عندي جاهز أصدقائي، بدي استنى عليه ليبرد تماما وبرجع لكم. أصدقائي وهلا صارت عندي جاهزة، حطيته بالبراد شي نص ساعة الحلا. طبعا أصدقائي كل ما يضل بالبراد يكون أطيب، يعني لبكرة لسه بصير أطيب وأطيب لأني ببرد على السوا. أصدقائي وهلا بدي أدوقه، شلت منه قطعة. طبعا الطعمة ولا أطيب. أصدقائي وهيك بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا لايك وتشاركوا الفيديو مع كل أصدقائكم، وتضلوا بخير يا رب، وبشوفكم بفيديو جديد إن شاء الله.